رحمة للعالمين يا مرحبا جل يا إمام المرسلين يا مرحبا جل جلاله من مدد جل جلاله بنصيرات مسار مرحبا يا مرحبا يا مرحبا رحمة للعالمين يا مرحبا الحمد لله إما يحفظ الفقر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم آيات الكرسي ذات المبشر হচ্ছে তো আপনারা এখানে দেখা আছেন আপনারা একটু চলে যান এখান থেকে জায়গা খালি করেন।